عندي شغف كتير كبير للموضة من أنا وصغيرة، وبفضل هيدي ال internship تحقق حلمي. عملت internship مع USATSB حول أهمية المعاهد التقنية والفنية بلبنان، وهيدي ال internship ساعدتني اكسب وقوي مهارات، منها مهارات التواصل، مهارات الترجمة، ومهارات العلاقات العامة. كنت كتير فخورة إني حاملة شهادة internship من قبل ال USADCSB اللي خلتني انقبل بوحدة من أهم شركات الموضة بلبنان.